المغرب ما عادش تتقارنوا بالعرب وبال Afrique، على خاطر فات palier، معناتها surtout بعد وصوله لل demi-finale. ما هزش كاس افريقيا. اي، ما هزش، تو يهز، معناتها تحس حتى كي مع شكون خسر؟ لا، توا يلزمو يهز. توا يلزمو يهز. توا يلزمو يهز. لا، ما يهزش، فشل معناها في بلاده. توا نحكي لك، توا معناتها كمل اللاعبيه واللي حب عليهم الكل جابوهم، بدياز، بالكعبي، بالرحيمي، بزياش، الحقيقة معناها عجبني برشا. طالعين بعد الاولمبيك. صحيح، الصغار طالعين الاولمبيك، donc كي تفرج انت الماتش الاخراني تحس معناتها équipe نتاع l'Europe، تحس معناتها équipe favorite على l'Afrique وعلى العرب الكل. معناتها حتى الاسامي تفجع، surtout la ligne d'attaque، كي تسمع زياش انت معناتها ودياز ورحيمي. ورحيمي والكعبي منا ونسيري، معناتها imbattable. وخماش. imbattable. ليه الصغار اللي طالع زاد. surtout المدرب عنده، لازم تعرف تكون تجيب مدرب مصحاب مع الملاعبيه، يعرف كيفاش ماخذهم، يعرف كيفاش يطيح ال tension، يعرف كيفاش يجاريهم. donc بالنسبة لي انا توا المغرب، انا بالنسبة لي انا كراي شخص تم من توا elle va dominer l'Afrique العوام القدام. كي نلعبوا لهم نحن بك 6-4-0 نتاعنا. الموضوع اخر. كي نلعبوا لهم نحن 6-4. نجموا يدخلوا بعضهم. 6-3-1، شنو نلعبوا؟ 6-4-0، 6-3-1، كيفاش؟ 5-4-1. 6-0. 0-10. بعد ما تنجمش تقارن بالمنتخب التونسي الحقيقه، surtout الاسامي، معناتها هما حتى كما قال لك نتاع الاولمبيك اسامي اكبر من الاسامي نتاعنا. زلزولي. بن صغير لاعب موناكو، ديدي ديشان يرغب في استقطاب اللاعب. تو اساسي لعب في المباراه. ريشاردسون اللي خذته فيورنتينا مؤخرا لوسط الميدان، لاعب غير عادي. توا ريت، انا بالنسبة لي انا من توا للقدام راهي elle va dominer l'Afrique والعرب والكل المغرب. حكيمي arrière droit يلعب 10. حتى في l'Europe تولي.